مرحبا، اهلا وسهلا بالجميع. ان شاء الله كل اموركم تمام. للاسف الاسبوع الماضي ما قدرت انزل فيديو عشان كنا مشغولين كتير بتصوير الشغله. صار لي سنتين عم بخطط لها، ان شاء الله حتشوفوه الشهر الجاي. يمكن من احلى الفيديوهات اللي صورتها بحياتي، خصوصا انه بالسياره الجديده. اليوم بدنا نبلش بالسوبرا اللي شفتوها بالحلقه الاولى. السوبرا العمانيه اللي عم نجهزها لسوحان مايل. المفروض تكون تقريبا 1300 حصان، 1400 حصان. فاول شغله بنعملها على الداينو نلين السياره لما يكون الموتور كله جديد من فوق وتحت. حتى مرات لما يكون بس البلوك الجديد، الميكانيكي بحكي لك لين السياره 1000 كيلو. بس بهيك سيارات صعب تمشي فيها 1000 كيلو على الطريق. يعني نحن كل السيارات من 10 سنين انا بلينهم بالطريقه هاي، بطلعهم على الداينو. بحط لود معين على 2000 ار بي ام لمده 10 دقائق، بضل مثبت السياره عليها. بعدين بنرفعه كمان شوي ل 2500 لمده 10 دقائق، بعدين 3000 ار بي ام لمده مثلا 5 دقائق. وكل ما طلع الار بي ام كل ما قل الوقت. بنعمل رن بالسياره، بننزلها، نغير زيت وفلتر، بنرجع بنطلعها ونكمل عيار. خبركم شوي على الموتور. بعرف جننتكم فيه قبل، بس خبركم شوي قبل ما نبلش فيه. الموتور هذا 2 جي زي مش في في تي، 3200 ستروكر، من 3000 ل 3200 مش 3400، عشان نقدر نفتح فيه ار بي ام. عليه كرانك شافت بي سي براين كراور، عليه تيربو قد الدنيا مثل ما شايفين. طلعوا قديش انا ايدي قديش حجمه. هذا البريسيجن 8891 اسمه برو مود. عليه هيدرز دوك ريس، 2 ويست جيت، كل 3 سلندر لهم ويست جيت عشان تتحكم بالبوست احسن. كام شافت جي اس سي ستيج 3، 290 بيجوا كل جهه، 290 290. عليها انتيك هايبر تيون، ونفس اللي على سيارتي برضه اللكسس. هاي بتيجي الكبك اكبر، والبورتس هون بيجوا اكبر، المداخل بيجوا اكبر، وبياخذوا 12 بخاخ. بس هي عليها بخاخات 2200 2600 سي سي اكشلي. بخاخات هدول جداد، انجكتد دايناميك، نزلوا جداد. وعليها كلتش 4 صواني بيجي، اسمه كواد، نوعه تلتن. واكيد لينك اكستريم كمبيوتر بتحكم بكل هذا الحكي. هذا دراي سامب كيت مثل ما شايفين، نفس اللي على اللكسس تبعتي، بس هذا خزانه شوي اصغر عشان بس للدراج مش للدريفتنج. هذا الدراي سامب كيت بلغي طرمبه الزيت الاصليه اللي بتيجي على الموتور عشان تفتح ار بي ام اكثر. بضل ماسك ضغط زيت ان شاء الله تفتح 10000 ار بي ام. بصير ضغط الزيت يجي من البكره هاي. كل ما لف الموتور اسرع كل ما طلع ضغط الزيت بدل طرمبه الزيت الداخليه. اغلبيه السيارات المعدله كتير بحطوا دراي سامب. هذا الجنط اسمه ويلد ريسنج، بيجي فورج جنط 15 انش. فالقدام جاي 18 مثل ما شايفين مع بريكس كبار، بس الخلفي بيجي 15. بالعاده بيكونوا نفس الحجم او حتى الورا اكبر، بس بالهاي عشانها معموله للدراج ريسنج بيجي جنط اصغر عشان يستوعب كوشوك اعلى. شايفين قديش عالي الكوشوك؟ الميكي تومسون هيك بيجي، كل كوشوك الدراج هيك بيجي عشان بينزلوا فيه هواء كتير وبضل في مجال ما يطلع عن الجنط. ومن جوا بسيطة أكيد رول كيج لسوحان مايل، هذا قانونيا لازم. كراسي ريكارو، عليها شاشة موتك هون، واللينك اكستريم موجود هون. فمن جوا صراحة هي بسيطة كثير، بس على حسب مواصفات قانونية عليها السيفتي اللي هو رول كيج. هذا ما بيجي الحام، هذا بيجي براغي، رول كيج براغي. اوكي، هلا مثل دائما حنعمل كاليبريشن للار بي ام. هون يكونوا 4000 وعلى الداينو يكونوا 4000. سويتها هلا تحت شوي 1.5
قديش سرعته؟ 284 بتسكر رابع، تخيلوا خامس سادس. لهلا السيارة 1144 على 2 بار 2.1. فلهلا الامور تمام. كل مرة رح ارجع اعيد شغل السيارة بنعرف من قديش بتاخذ وقت على الداينو. يعني هي صرنا 5 دعسة اظن، 5 أو 6 دعسة وصارت 1144. فهذا دليل انه الفيول سيستم تمام، الموتور الحمد لله تمام، كتيونينج السيارة تمام، ولا اي مشكلة الحمد لله لهلا يعني. فشكله التارجت او الهدف اللي بدنا اياه 1300 او 1400 رح يجي بسهولة، لسه بدون نايتروس كمان يعني. فبس نبردها شوي 15 دقايق ونرجع نعمل كمان رن. شو صار من الرن؟ شوف احمد رابع كان هيبقى قاعد شوف جيب واحد غيره. وهي برضه راح اعلى رقم. كانت اعلى سيارة بالداينو كانت 1113. طلعوا الفرق بين هاي السوبرا وهاي. هلا السوبرا 1426. صراحة هاي بدها سماعات، مستحيل بدون سماعات. جربنا اولتها وانطرشت. اوكي طلعت السيارة بتزبط بين. فضلكم شو كيف عم بيلزق على الارض. هلا بدنا نربطها هون، بدنا نربطها على الجنزير نجرب نعمل بيرن اوت. بس ما شاء الله السيارة بتجنن. بدنا نربط السيارة مع هذا الجنزير لهون ونعمل بيرن اوت. ان شاء الله تكون عجبتكم حلقه اليوم. ما تنسوا تعملوا لايك، سبسكرايب، اذا عندكم اي شيء بالكومنتس اكتبوه.